was ist man? Das ist das kann man wieder zurücknehmen. Hä? Klar, ich bin schon. Ich habe wieder Pitti. لا خلاص خلاص حديد طلعوا فوق يا حديد بس هو هيك الجبال اطلع اليمين يا اغنيه مسل الاولى لغيت عشان كنت فيها كثير أصلحك بطلوها. مش فاهم. اللي فيها ولدي ولاد سعيد.